كيف حالكم يا أصدقائي؟ اليوم سوف نتكلم عن قصة الهولندي الطائر، أسطورة السفينة التي تجوب البحار إلى الأبد. من بين العديد من أساطير وخرافات البحر، قليل منها من وصل إلى شهرة. الهولندي الطائر، تلك الأسطورة التي تحكي عن سفينة ملعونة حكم عليها أن تبحر في البحار للأبد، وتظهر كشبح بين أمواج البحر في الليالي الهوجاء بطاقمها القادم من العالم الآخر. تعود أسطورة الهولندي الطائر إلى أواخر القرن الثامن عشر، عندما تعددت تقارير البحارة برؤية سفينة أشباح يقال إنها تنذر بحدوث كارثة وشيكة، واستمرت مشاهدة تلك السفينة الطيفية على مدى 250 عاما، على الرغم من عدم وجود دليل قاطع على وجود سفن أشباح. تعود أصل قصة سفينة الهولندي الطائر إلى أواخر القرن الثامن عشر، حيث غادر قبطان هولندي يدعى هندريك فان دي ريكن أمستردام إلى أقصى جزر الهند الشرقية بغرض الحصول على البضائع المربحة والثمينة من التوابل والحرير والأصباغ، وذلك للعودة بها إلى هولندا مرة أخرى لبيعها. وبعد شراء البضائع وإجراء الإصلاحات اللازمة لسفينته، عزم فان ديريك وطاقمه إلى العودة إلى أمستردام في عام 1641 ميلادي. وعندما كانت السفينة تعبر طريق رأس الرجاء الصالح، هبت عاصفة مدمرة أطاحت بأشرعة وسواري السفينة، وحينها توسل الطاقم للقبطان فان دير لكي يعكس مسار الرحلة، ولكن بكل رعونة رفض الإصغاء إليهم وأمرهم بمواصلة التحرك في العاصفة. ويعتقد البعض أن فان دير ريكن كان مجنونا، بينما قال آخرون أنه كان ثملا في ذلك الوقت. قد قاد كثيرا من السفن إلى الهلاك، سواء بتحطيمها على الصخور أو الشعاب الخفية في البحار. يقولون أنه إذ قاد كحظك السيء إلى عاصفة شرسة في طريق رأس الرجاء الصالح، سترى القبطان الملعون وطاقمه من الهياكل العظمية على رأس السفينة الشبح. وتشير قصة أخرى إلا أن أصل الأسطورة الهولندي الطائر يعود إلى الكابتن برنارد فوكي أو فاكنبريدج، الذي تمكن من الإبحار في أمستردام من هولندا إلى أندونيسيا في غضون 3 أشهر فقط، الأمر الذي دفع البحارة إلى التكهن بأنه باع روحه إلى الشيطان ليساعده على الإبحار بتلك السرعة، وبذلك لعن إلى الأبد بسفينته. إن أكثر المشاهدات إثارة للاهتمام الهولندي الطائر كانت تلك الواقعة التي حدثت للأمير جورج الملك جورج الخامس فيما بعد، وأخيه الأكبر الأمير ألبرت فيكتور، وذلك في عام 1881 عندما كانا يبحران بالقرب من أستراليا كجزء من رحلة استغرقت 3 سنوات على متن سفينة، حيث أفاد طاقم السفينة إنهم رأوا سفينة ظاهرة بضوء أحمر متوهج في الساعة 4 صباحا. وعندما اقتربت سفينتهم من مكان تلك السفينة الشبح، لم يكن لها أي أثر، رغم أنها كانت ليلة مضيئة ذات سماء صافية. وما أثار ذوبعة الأسطورة الهولندي الطائر هو موت رجل من طاقم السفينة، كان هو أول من رأى تلك السفينة الشبح، وذلك بالسقوط من أعلى الثار، وذلك ما أعطى مصداقية للأسطورة في أعين طاقم السفينة. في عام 1939 ادعى سكان سواحل كيب تاون في جنوب أفريقيا رؤيتهم لسفينة شراعية تبحر أمامهم قبل أن تختفي فجأة. وخلال الحرب العالمية الثانية ادعى طاقم غوص ألماني رؤيتهم لسفينة أشباح في قناة السويس، كما رأى الكاتب البريطاني نيكولاس مونسارت سفينة أقرب ما تكون للهولندي الطائر خلال فترة وجود في البحرية الملكية في الحرب العالمية الثانية. يعتقد العلماء أن كل تلك المشاهدات لها تفسير علمي محتمل يسمى فانتا مورغانا، وهي نوع من أنواع الوهم البصري السراب. وتحدث هذه الظاهرة عندما ينكسر الضوء وينحني بسبب مروره في طبقات متفاوتة من درجات الحرارة في الهواء، أي وجود طبقات من الهواء الساخن على تماس مباشر مع طبقة من الهواء البارد. ونجد أن سطح المحيط هو وسط مثالي لهذا الشذوذ. تم تسمية الهولندي الطائر بهذا الاسم بسبب رؤيتها دائما وراء الآفاق، وعند الاقتراب منها تختفي، لذلك لقبها البحارة بالهولندي الطائر. وإلى هنا نكون قد انتهينا أعزائي المشاهدين، شكرا لكم وللمشاهدة. إن أعجبكم هذا الفيديو فاضغطوا على زر اللايك، ولا تنسوا أن تكتبوا لنا رأيكم في تعليق، وشكرا.